اول حاجه غادي نديرو الملح. قرب تنكبو الملح هنا، تنديرو هذا وتنكبو تقريبا كتهز حتى 2 كيلو ديال الملح. اول استعمال كتهز حتى 2 كيلو. باش الملحه تهبط نكبو عليها الماء باش تسهل في الهبوط. شتي هاهي هبطت، انت تكب عليها الماء تتسهل في الهبوط. نسدو على الملحه نسدو البلاصه. بالنسبه لهنا هذه ديال لي باستي، كل تصبينه ضروري خاصك دير باستيين. هاد الباستيه تديرها هنا وتتسد عليه. هذا هنا بلاصه الجيل ديال البريه تتكبو هنا حتى تتعمر. اول مره راه تتهز شويه، من بعد وقت ما شعلات البوله راك تزيد غير شويه وتتعاود تطفى. المهم اول مره راه تتهز. تيبان لي ما كتاكل لا طول ما بزاف ياك؟ لا ما تيكونسوميش. كنوقفها باش تخرج اييه. هي عمرت. ونسد عليه صافي. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. من بعد ما درنا البرودويات ديالها ندوزو دابا للطريقه ديال التشغيل. كي تنشعلوها من هنا اصلا تيكونوا شاعلين هاد الجوج بولات هنا، الملحه والجيل تيكونوا شاعلين. من بعد ما تدير البرودويات تيطفاو هاد الجوج بولات. دروكا اول حاجه تندوزو للبروغرام، تنختاروا البروغرام اللي بغينا. هنا كاين مجموعه ديال البروغرامات وكل بروغرام والوقت ديالو. بحال دابا هذا اللي فيه 8 دقائق، هذا راه فيه غير 30 باج، يعني غير تشلال، غير تشللهم ما تنشفهم ما والو. تقريبا راه فيها 8 دقائق، يعني ما عندهاش الوقت فينا دير السيشاج. هذا اطول بروغرام فيه 3 سوايع وغاديين دابا هنا تينقصوا. هذا 2.5 ساعة وهذا فيه 2.55 ساعة وهذا ساعة. هذا هو الغابيد، هذا تقريبا هو اللي تيستعملوه الناس بزاف، فيه ساعة خصوصا تيكونوا المواعن عاديين. ندوزو بالنسبه لهنا، هذا ديال الطبقات ديالها. هنا كاينين جوج طبقات، طبقه الفوق والتحت. في حاله الا كنتي معمر غير طبقه وحده تديكلاريها لها. بحال دابا هي شعلنا حنا الفوقينيه، يعني راه شاعله غير ديال الطبقه للفوق، يعني المواعن كاينين غير الفوق. الا كنتي داير غير الطبقه التحتينيه تتعطيها بلا راك شاعل غير الطبقه التحتينيه. ولا كانت عامرين بجوج خاصهم يكونوا شاعلين بجوج. يعني في هذه الحاله الا الماكينه عامره، الا عامره هاد الطبقه والطبقه الاخرى خاصهم يكونوا شاعلين بجوج. ولا عمرتي غير هادي شعل غير الفوقينيه، ولا عمرتي هادي شعل غير التحتينيه. شاعلين بجوج ماشي مشكل. هذا القفل ديال الدراري الصغار، في حاله الا انت ريقلتيها وخدمتيها وخليتيها خدامه هادي نرجعوا ليه تتورك على هادي وتدير القفل باش الا دازو الدراري الصغار يلعبوا فيها ما ياثروش عليها. هادو دايزين. بالنسبه لهنا هذا ديال ديبار ديفيري، تتبروغرامي على واحد الوقت عاد تتخدم. يعني في حاله انا درتها في بروغرام ديال ساعه ونجي هنايا ها هي الساعه، تنختار ساعه ولا ساعتين ولا 3 ولا 4. يعني هاد الوقت هادي تبقاه يعني ديال الروطار، يعني ما ديماريش دابا. من دابا 5 سوايع عاد هادي ديماري. في حاله الا كنت ما بغيتهاش تخدم دابا، تقريبا بحال دابا بحال في رمضان بغيتيها حتى للصباح تخدم، انت غادي تصبح ناعس غادي تريقلها من ورا السحور تقريبا على 4 سوايع وهادي ديماري. يعني ما بغيتيهاش تخدم ديك الساعه. يعني هذا هو علاش تيليق هذا البروغرام. هنا
دايرين لك الشكل ديال الرضاعه، يعني بحال قلتي تتكون تعقيم زايد، يعني تعطيكم بحال الشكل ديال الرضاعه اللي تتبغيها تكون معقمه. يعني هاد لوبسيون هذا ديال التعقيم، يعني اي حاجه بغيناها تعقم مزيان ولا تنقاو يتحيدوا منها لي باكتيري بزاف، تنزيدوا هاد لوبسيون هذا. وهما عطاوه في الشكل ديال الرضاعه، لان اصلا الرضاعات تنبغيهم يكونوا معقمين مزيان، هذاك الشيء علاش داروا هاد السامبول ديال الرضاعه. هذا ديال الطاب نطفيو بعدا هذا. هاد الطاب يعني في حاله الا كنتي داير لي باستي اللي فيهم كاع المكونات، الصابون والتشلال والملمع، في هاد الحاله هادي تتشحل هاد لوبسيون هذا وتديكلاري بلا راك داير الباستيه اللي فيها كاع دوك لي زيطاب ديالها. يعني ما غاديش تحتاج ديك الساعه الماكينه في هاد الحاله، ما غاديش تحتاج تاخد الجيل ديال البريوم بوحدو وكل برودوي بوحدو. الا عطيتيها هاد النوع ديال لي باستي عاد تشعل هاد لوبسيون. الا ما كانوا عندك الباستيات العاديين غادي تطفيها، ديك الساعه الماكينه تتاخد الباستيه تتصبن بها وتتمشي للجيل ديال البريون تاخدو حتى هو بوحدو، يعني ما تيكونش مع الباستيه. عندك الباستيه اللي فيها المكونات بثلاثه شعل هادي، ما عندكش عندك العاديه اللي فيها غير تبقى وحده صافي ما تتشعلهاش. نعاودو باش نجربوها. كي تتشعلها تجي البروغرام، نديروها في بروغرام ديال الساعه ونجيو هنا نخدموه. تدير الفيدونج في حالة الا كان فيها شي مقديم تتحيدو، عاد تبدا تدخل الماء من جديد. دابا بدات الماكينه في العمليه ديال الغسيل كي تتسمعوا فيها. في حالة الا نسيتي شي مواعن وبغيتي تزيدهم، ممكن في هذيك الحالة غير تتجي تتحل الباب وتتزيد هذوك المواعن اللي نسيتي وتعاود تسد وتخليها، ما تقيسهاش، ما تقيس حتى شي بوطون، تتعاود تخدم غير راسها وتتكمل البروغرام ديالها بلا ما تحتاج تقيس حتى شي بروغرام. كي قلنا قبيله ما رجعنا ديال القفل، بحال دابا هي خدامه ياك، ملي تبغي دير القفل ماشي غير تورك عليه بحال هكا، تتبقى حاط عليه صبعك. شتيها هو شعل دابا القفل، واني مني ماشي توركت وحده بقيت حاط صبعي. دابا واخا يجي شي حد يلعب فيها الدراري الصغار هذا ما ياثرش عليها ولا ما طفاش. شتيها واخا يجي يبغي يطفيها لك انت معول عليها راه خدامه، يجي هو يبغي يطفيها ما تطفاش ليه، يعني القفل دايز. وفي حاله الا ما كانش القفل راه غادي تطفى. وإلا بغيتي تحيد القفل بغيتي تحيدو بنفس الطريقه كيف درتيه ب3 سكوند، بقيتي مورك تدار القفل، يمكن لك تحيدو بنفس الطريقه، ترجع انت تحيدو، لان الدري صغير ما يعرفش بلا خصو يحط صبعو يبقى حاط. هي دابا بقيت حاط صبعي تحيد. دابا الا طفيتها غادي تطفى، يعني ملي كاين القفل ما غادي تغير حتى شي حاجه في هذا البروغرام. المهم كي قلنا اي حاجه بغيتي ديرها فيها كلشي تيكون مقلوب. بالنسبه للطباصل تيتحطوا بحال هكا، بالنسبه للكيسان هذا كلشي اي حاجه درتيها فيها كلشي خصو يكون مقلوب، كلشي يكون مقلوب. بالنسبه للطباصل بالنسبه للطباصل الصغار حتى هما كلشي يكون بحال هكا، كلشي طباصل واقفين الكيسان مقلوبين. بالنسبه للمعالق والفورشيطات كلهم تيجيو هنا، تدير كل عين دير فيها معلقه موس فورشيط، غادي تتعمر هاد البواطه هذه كامله صافي وتحطها في بلاصه. اصلا هذه تتكون عندك خارجه على برا، ملي تتعمرها تتجيبها هنا. حالة الا كانوا عندك طباصل كتار تتزيد هاد الطاجيره اخرى بحال هكا، تزيد هاد الطاجيره وتدير الطباصل. الا كانوا في حالة كانوا الطباصل كتار، الا كانوا ثاني المواعن لي غلاض كاسرونات و12 هذا تتهضر باش تستغل هاد ليسباس هذا. دابا الا جبنا طنجره ولا شي حاجه اللي كبيره غادي نديرو ليها بحال هكا، تفهمنا. وهذه راه اصلا تدير لها بلاصتها وتتقلب كلشي. وكي قلت لك الا كاينين طباصل كتار
تطلع هادو وتخدم بها. وديما فيما قبل ما تخدمها ديما فيريفي واش هاد الفرفات ما تتقيسهم حتى شي حاجه. الا تيدوروا هكا ليبر ما تتقيسهم حتى شي حاجه، عرفهم منها تسد الباب راه يدوروا مع الماء. وفي حاله الا كانت هابطه شي حاجه طايحه شي حاجه بحال هكا ولا شي حاجه دايره هنا طويله، نفترضوا درتي مغرفه هنايا طويله وواقفه راه تقيس لينا هادي، اتوقفها يعني ما تدورش. منين نفيريفي انا بحال هكا ولقيتها ما تتقيس والو نعرفها بلي تخدم مزيان. وهكاك حتى التحتانيين حتى هي خصنا ندورها هكا بيدينا نتاكدوا منهم انهم تيدوروا صافي، نعرفوها بلي راه منين نسدوا الباب هادي تخدم مزيان. دابا واحد 3 ثواني ولا 4 وتتكمل البروغرام ديالها. نتمنى الشرح يكون واضح ومفهوم، واللي عنده شي استفسار او شي تساؤل يخلي لنا كومونتير. والسلام عليكم ورحمة الله.